شو عم بيصير؟ حدا يفهمني شو حكى هاد؟ شبنا أمي، الشغلة كتير واضحة، الشاب عجبته كتير دريشتي. شفتوا كيف؟ مثل ما قلت لكم، أنا إذا بحط إيدي بشي موضوع مستحيل ما يصير. آسفة من كتر الفرحة ما عرفت أتصرف. وينك مهراج؟ الحلو يلي جبناه من محل الحلو يلي على، قصدي الحلو اللي عملته دريشتي، وينه؟ جيبه لهون على السريع. يلا رح جيبه. يلا استعجل. تفضل استاذ. يا سلام، شي بشهي. خود خود. إن شاء الله ألف مبروك صهري، رح يصير عندك صهر كتير منيح. هات من إيدك، أنت كمان تفضلي. نسيت، أنت ما فيك تاكلي. امسكي مادفي، ضيفيهم للكل، وبعدين بعتي لي كاسة شاي على المكتب. ماشي. وكمان في شغلة تذكرتها حابب لكم إياها. إذا دريشتي وافقت تتزوجني وبعدين حبت إنها تكمل دراستها، ما رح يكون عندي مشكلة أبداً. أنا معي ماجستير، لهيك مرتي لازم تكون متخرجة من الجامعة. كانجا، هلا أنت متأكدة إنه الشاب مانو منيح لهالدرجة؟ إيه طبعاً متأكدة، هالشاب مانو منيح بنوب. أختي دريشتي، ديري بالك تتزوجي لهذا الشاب، مانو منيح أبداً. وشو عرفك بقى؟ مثل ما عم قلك، هالشاب كتير سيء. وقت كنتي معه وبعدين رحتي وانتي عم تبكي، أنا هون كنت واقفة على الباب، وبعدين فتت لعنده وحكيته، ولما قلت له إنه انتي ما بدك تتزوجيه، قام قال لي تتزوجيني؟ ايه عن جد معه حق يقول لك هيك، صدقيني أنا كمان بوافقه الرأي، لأنه انتي بنت كتير مهضومة. انتي ليش ما عم تفهمي علي؟ عم قلك صار يقول لي تتزوجيني بعد ما حكيت له عن كل الكذبات اللي كانوا كاذبين عليه، مثل ما عم إذا قلك. الشاب عجبته دريشتي وبده يتزوجها، انتي شو يلي مضايقك؟ وبعدين يا مرت عمي، هالخدامة امتى رح تزوق على حالها بقى؟ معقول توصل مع الوقاحة لهالدرجة هي؟ فيك تفهميني انت شو اللي بدك اياه؟ أنا كم مرة قلت لك لا تتدخلي بشغلات ما إلك علاقة فيها، بكل وقاحة بتروحي لعند الشاب وبتقولي له دريشتي ما بدها تتزوجك؟ لا وكمان طلعتينا كذابين قدامه، إن شاء الله تكوني ارتحتي. خالتي، مو أنا نبهتك وقلت لك من الأول إنه هالبنت بدها تخرب لكم حياتكم مثل ما خربت حياتها؟ مين مفكرة حالك لتتدخلي بمواضيع بتخص عائلتي؟ ستي جانجا ما انت دخلت. اسكتي، روحي من هون يلا بسرعة، ما عم تفهمي؟ خير شو عم بيصير هون؟ شو ما سمعتي شو قلت؟ روحي من هون. صهري شبك، قلي شو القصة؟ لا تساوي حالك ما بتعرف شو القصة، أنت كنت معنا وشفت بعينك كيف هالتافهة راحت لعند الشاب وحكت له كل شيء وطلعتنا كذابين قدام العالم. شو بدهم يكونوا هلا عم يحكوا علينا؟ عمو بس أنا ما حكيت غير الحقيقة، ستي وبرابا هنن اللي كذبوا.